مرحبا بكم أعزائنا المشاهدين بحلقة جديدة من برنامج صندقشة. تعالوا ويانا اليوم خلينا نتعرف على صندقشة الخاصة بالضيفة مالتنا، شنو محتوية من مقتنيات ومن ذكريات. وهسه وصلنا وياكم أعزائنا المشاهدين نستقبل احنا وياكم ضيفتنا العزيزة غادة ونشوف الصندقشة مالتها شنو محتوية. أهلا وسهلا بيك. بيك أكثر هلا، شرفتينا بزيارتكم. تسلمين، احنا كلش فرحانين اليوم راح تحكينا عن مقتنياتك أكثر شيء وعن الذكريات اللي بيها. طبعا انتم شرفتوني هاليوم وأنا فرحانة بوجودكم، وإن شاء الله يعني فاتحة خير إلي وإلكم، بالتوفيق إلكم. تسلمين تسلمين. نعم. ممكن بداية تعرفينا بنفسك نبذة مختصرة؟ أنا غادة فايق، موظفة والابنة الكبيرة بالعائلة، التسلسل الأول. وتعرفون اعتيادي الابنة الكبيرة يعني تتحمل شوية من البداية أكيد. الأحداث والأشياء اللي تمر بها العائلة. أي. ويكون لها المسؤولية الكبرى بالعائلة نقدر نقول؟ لا هم يعني طبعا بوجود هم أنا أخويا وعائلته هم يعني لهم دور قوي. بس يعني شوية أني رب العالمين خلى بي صفة يعني هي زينة ومو زينة، صفة العواطف الجياشة اللي عندي والحنان والمسألة الدموع الغزيرة تنزل عندي بدون يعني على كل سبب وبدون سبب، وتشمل يعني انه احنا العائله هذه معروفين بشيء واحد. من ما حبينا قد صارت هاي الموجات مال السفر والغربه والطلعه خارج الوطن، احنا شعارنا امن يا وطن ما نقدر نعوفك. صحيح، عاشت ايدكم على هذا الشيء. بالوطن كلش ونحبه، وتصوري يعني اكو ناس عايشين برا يعني اذا مر بيهم فد مقطع او اغنيه او شعر عن الوطن ما يتاثرون. انا قاعده ما متغربه يعني دموعي ما صحيح اكيد مشاعر صادقه عن الوطن. اكيد يعني ما حد راح يعني ينطيني فد وسام او فد شيء، بس احنا متعلقين بالارض وبالوطن. وهذا التعلق يعني يطلع يعني يرجع للتاريخ الماضي على تربيه اهلنا يعني. اكيد لهم الدور. اي اكيد، فاهلنا يعني ربونا على كل شيء اصيل وكل شيء يعني التقاليد والعادات الأصلية والأولية اللي تتعلق بكل شيء لازم يكون بيرفكت وكل شيء لازم يكون أوكي، والاهتمام هذا الشيء يخلينا نحتفظ بهويتنا. نعم. صحيح؟ يعني أنه ما نكون صادقين، نكون مثلا تعاملنا مخلص ويا العالم، ما نفضل نفسنا. عندنا يعني ما تكون عندنا لغة الأنا والأنانية وحب الذات، نكون شويه ولا هو احنا يعني مو من الجيد انه اني اتحدث عن نفسي، مو من الجيد، بس اكيد الاخرين يعرفون هويتنا معروفه امام المجتمع. اكيد، ونستفاد ونتعرف اكثر عن هاي الصفات، يعني هذا الشيء يفيدنا طبعا ككل كمجتمع. اي يعني ان شاء الله المحيطين حولنا وحولي اني بالعمل، الصديقات، الاقارب، يعني مثلا عيب اتحدث عن نفسي، كلهم يعني يشاركون الرأي انه انت يعني ما عندك هين العلاقه والصداقه والخوه والمحبه الاخرين. يعني الوالد والوالده كانوا بسطاء ويعني على الفطره، وعلمونا انه نفضل الاخرين علينا، يعني مصلحه الاخر اهم من مصلحتنا. اكيد كلنا نقتدي بهاي الصفات. وهاي المشكله انه دائما احنا نضحي للاخرين، نحب الاخرين، وحتى لو يجي على نفسنا يعني الموضوع. ممكن تحكي لنا اكثر عن حياتك اليوميه، شلون تبدين يومك، شلون؟ والله يعني احنا يعني طبعا بعد ما فقدت اهلي يعني الوالد والوالده، وعندي اخ صغير، بقيت اني وعائله اخويا الوحيدين بالبيت. وطبعا هذا الشيء ما يخفي عليكم كعراقيين انه العراق يعني هاي موضوع الاحداث الساخنه مع الاسف والهذه خلت كثير نفقد من العوائل والناس. صح. اللي سافروا واللي هاجروا. اني بالذات يعني صارت عندي حاله شجن كلش عميقه وقويه من خلال العوائل اللي سافرت، ومن خلال فقداننا لبعض الناس. صارت عندي هاي حاله العواطف اكثر تأججت لما فقدت اهلي اللي هم بالصوره، ومن يعني ومن سافروا يقولوا لي انت تبالغين. يعني اقول لهم اني ما بالغ، اني احب الناس واشعر بيهم، يعني ورا فقدان اهلي مثلا اتمسك بالخاله والعمه والصديقه، احس اريد تعويض، يعني تعويض عن الناس، يعني
فتشوفين مشاعر يقولوا لي انت كلش اوفر، يعني بلغه العصر هسه الحال كلش اوفر بالمشاعر والعواطف. اقول لهم عندي فد شحنه بداخلي، يعني حاله الم من اللي مر به الوطن. والشخص عبرين نعم. الشخص من يكون عايش في تجربه في شعور معين أي. يحاول انه يحافظ ويخلي الاخرين اللي حواليه يحافظون على الشيء الايجابي اللي بيه. أي يعني نعم. اكيد من تتمسكين بالعائله نعم. هذا الشيء ناتج عن فقدان، فيعني أي. عاشت ايدك وهذا الشيء كلش حبيبتي. ايجابي انه تتمسكين بالعائله. اي يعني ذكريات العائله، مرات يلوموني من اني ما افرط بمقتنيات العائله. هي مو قصه ماديات، يعني احنا كلتنا نتذكر ايام الحصار من كان اهلنا يقولون اوه هذا هسه نروح للسوق نعوضه نشتري لك واحد مثله او شبيهه، اوكي انا وياكم. تدفعين هسه الحاله الماديه مثلا مستوى الدخل العراقي اختلف بالسابق وهسه حاليا، يعني هسه ممكن تروح تشتري اي شيء موجود بكثره ومبتذل. يعني قبل انا احساسي مشكلتي اخلي نفسي مكان الاخر، يعني اتذكر مثلا والدي ووالدتي من كانوا يروحون يتوجهون على هاي الماده او الحاجه من كانوا يشتروها بصعوبه مو مثل هسه. يعني اكيد الدخل المادي يختلف، اكيد مثلا من اقتنوا هاي الحاجه بذلوا جهد على ما اخذوها، يعني مو بالسهوله مثل هسه. انا عندي مثلا جيبي فد مبلغ اقدر اروح اتوجه الى اي مثلا كل شيء متوفر يعني بوتيكات والاسواق والهاي المعارض مال يعني هذا كلش هسه سهل ايزي. بس في زمانهم يعني من اشتروا بمحبه، اشتروا بتقييم، اشتروا الى قيمه. فتاريخه عندي وطريقه الشراء وتقييمهم للموقف ياثر في نفسي. فتشوفيني يقولوا لي انت متى تتصرفين بهاي الحاجات؟ طلعيها خليني اقول لهم ابالك بقلبي هاي الاشياء، يعني مو بيدي، هاي طبيعتي. يعني كل شيء عندي وطبعا يعني هاي اكو مساله ما يختلفون عليها اثنين، انه احنا ماضينا ليش نحبه، مو لكودن اني هسه يعني كبيره بالعمر، ماضينا نحبه لان كان اجمل بوجود العوائل كلها ستاف كامل، لا مفقودين ولا ميتين ولا مسافرين ولا مهاجرين. يعني هذا الشعور اكيد كلتنا يعني نرجع، مو لانه يخص شخصيه سياسيه او مو ولا هو مثلا تعلقا بشخص الشخصيه، اي بس يعني من اتذكر ارجع طفولتنا بكرادة مريم، يعني هذا العصر الذهبي. اقول لهم اني يعني مرات يقولوا لي انت ايش عجب عينك مليانه ومت، يعني واقول لهم اني عشت طفوله بكرادة مريم، شفت اشياء وعشت اشياء تخليني يعني عذرا للتعبير هم عيب احكي عن نفسي شبعانه. نفس الشبعانه ضروري، يعني النفس الشبعانه اللي ما تدني نفسها او تحسد او تباوع على حاجه غيرها، لانه يعني تعلمت سياقه بسياره ابويا جاب سياره اخر موديل، هاي السوبر كانت هي عروس السيارات، فخلاني اسوق بيها. فمن تجي هسه يقولوا لي انت ايش بيك مكلبه بسياره ابوك قديمه، واقول لهم احس نفس ابويا بيها، بحيث من اسوق بيها احس دا يقول لي ديري بالك موجود يعني يمي وياي. فهاي المشاعر شويه عندي يعني متأججة اكثر من الطبيعي. احيانا اتعرض للسخريه يعني وهم ما يفهمون بداخلي شكو. يعني ضروري انه كل شخص قبل ما ينطق الانتقاد انه يخلي نفسه بمكان غيره. اي يعني قد يجوز اني ابالغ بتعلقي، ابالغ اقول لهم هاي تعرفون شنو موضوعها، هذه تعرفون كل شنو شيء له قصه، يعني كل شيء مقتنيته ويعني ذكريات الشخص. وعندي حاجه يعني العفو، مثلا من اريد اذب فد شيء اقول لا مو اخاف كذا، يعني فعبالك اكو فد نداء صوت يجي من هاي الحاجه او من هذا الموضوع يقول لي شلون تذبين هاي الحاجه او تفرطين بيها او شيء. يعني من هذا كلامك عرفنا انه عندك هوايه مقتنيات وهوايه بيها ذكريات وقصص. نقدر هسه نروح ونتعرف ولو عن كل شيء قصه فد شيء بسيط. نعم، بس ولو اذريني اخذت فد عينات جدا بسيطه من الاشياء، لان المكان العرض ما يسمح انه اطلع لك باقي الامور. هاي الاشياء يعني ابسط من البساطه، وان شاء الله تنال رضاكم وتعجبكم. اكيد ان شاء الله. اي نعم تفضلوا ويانا. اوكي. وهسه اعزائنا المشاهدين راح نشوف احنا وياكم العزيزه غاده شنو محتفظه بالصندقشه مالتها. تقدرين تحكي لنا عن هاي الازياء؟ نعم. بالبدايه يعني احب اقول لكم انه انا خصصت هذا المكان يعني
متواضع انه اسميه الركن البغدادي، يعني انقصى بعد كثير اشياء، بس يعني احب بعد اسويه اكثر مرتب وان شاء الله على المستقبل. إن شاء الله. عندي هنا ازياء كانت تخص العائله والوالده. اعتقد هذا كان الثوب المميز للوالده، كانت تلبسه بالامسيات والسهرات والعقد مالتها. هاي الخاص بي؟ اي خاص بها. واغلبيه حال اغلبيه النساء كان النساء من تطلع هيك سهرات اعتقد يعني يحتفظون يشيلون فد جزدان على شكل يعني حقيبه، الحقيبه صغيره. فقدت السلسله مالتها. فكان هاي اغلب النساء يعني هاي ستايل الجزدان صحيح بيها. وهذا زي تراثي نقدر نشوفه هذا يعني خص مثلا الهاشمي او الشيء. وهذا زي تقريبا بدوي خاص، يعني هذا الزي يخص تقريبا بدوي على قروي يرهم ممكن. فهذا همينة محتفظة به من القديم. نقدر نعرف أعمارهم هاي يعني تعود للعائلة؟ يعني مو أقل من 35 أكثر. أكيد. 35. وتلبسوها تستخدموها بالمناسبات حاليا؟ أصبحت هذه شنو تتطلب؟ إذا أكو عمل مسرحي تتطلب هالشكل شخصيات، فأحيانا يطلبوها من عندي. صحيح. وهنا طبعا أكو مقتنيات الوالد. السبحة الخاصة بي هاي كهرب أصلي، هذه تقليد طبعا. واكو اشياء هوايه تعود مو إلنا هدايا او مثلا من اقارب اي مسافرين انطوني. يعني خالاتي شغلات هاي كلها المتعلقات. نقدر نشوف قصه كم شغله مقتنيات؟ طبعا هاي الامهات. شوف هاي القوارير. اي هاي من هذه من صديقتي العزيزه نوره، كانت يعني تقول هذا كلش بركه، فمن يجوني خطاط عددهم كبير استخدمه. هو انطتني هدتني فد قلاده خاصه، يعني سوتها بشكل خاص، حفرت اسمي بيها. جدا جميله من خلال البرنامج. كلش حلو. وهنا هذه السيتات مال الفرفوري كان اغلب عوائلنا تحب هذا روميو وجوليت او شيء، اخذت معينه من الطخم لان الطخم يحتاج له مساحه صحيح للعرض اكثر. وهذا هم فد شيء كان مميز من القديم يعني. وهنا عندي ساعة الوالد الله يرحمه موجودة. هو وكان يحب يحتفظ بالعملة القديمة يعني. عندي عملة الورقية بس ما طلعتها، ما عرفت مكانها وين بالضبط. البيوت العراقية أكثر شيء هاي العمل النقدية يحتفظون بها. هذه أخذ من وحدة صديقتنا يعني. هم كانت لها صدى خاص بها يعني تخلي لنا إياها. كلش حلو. وهذا هم أحد أقاربنا هدانا قبل 40 سنة يعني هذه الساعة على يعني على تحويلة البيت. فكانت هاي ساعة مميزة، فقدت هم جزء منها خارجي. كان يعمل في الطريقة كلش حلوة ونظامية. وهاي اعتقد المزهريات القديمة اللي كان سائدة بالقبل بالذوق العراقي، هذه كانت هي المتداولة. نقدر نعرف إذا هاي المقتنيات محتفظين بها يعني كديكور بالبيت أو بس محتفظين بها إنه عندها ذكرى يمكم؟ أنا كلش أحب الماضي والذكريات. أكيد. قسم منها مرتبتها يعني دخل الماضي بالحاضر. حلو. وقسم ضامتها على صفحة مثل هذه القلادات والأشياء. طبعا يعني ما أتصور أكو أحد يقدر يلبس هذه، يعني بيها فت قيمة أخذتها من شخص كردي. كان عنده جاليري فندق بابل، يعني هداني إياها بشكل خاص. يقول لي بيها قيمة بس أنا ما أعرف يعني بالضبط. أكيد تستخدم بالزي الكردي من يلبسوه كإكسسوار. هو كإنسان من أهل الشمال. وهاي المبخرة والمهفات اللي تعرفين يعني أغلب نسائنا بالسابق كان نوع من الأناقة إنه يمتلكون هذه. صحيح. أشكالها وألوانها مختلفة تكون. تكون أشكالها، وكان لهم شيء خاص يعني بيها. نقدر نعرف قصة هاي الصناديق الصغيرة هنا؟ عندك أي عائلة عراقية أغلب العوائل كانت يعني يمكن تحتفظ بهالشكل نوع من الصناديق. صحيح. الصغيرة تحتفظ بها لأجل المجوهرات. صحيح. الذهب. نقدر نستعرضها؟ ممكن هذه يعني أغلب العوائل عندهم هذه الحالة. صحيح. يعني هاي الموجودة يمكن. نعم. نقدر نشوف بعد. اعتقد الجزدان كلش قديم يعود لعمتي. هم اخذته من عندها وضميته بالمقتنيات مال العائله. وهذا الميز طبعا كلش متواضع قياسا للموجود، بس لانه المساحه مال العرض
ما تسمح لي بشيء. عاشت هذه ايدك انه محتفظه بيهم. نعم، هذه تخص امراه كبيره، احنا نسميها المرجعيه، كانت خالة امي، اكبر شخصيه بالعائله، هم كان لها فالدور بهذا اكيد كل شغله بيها ذكرى تعود للاشخاص. وطبعا نوع الملاعق اللي كانت موجوده في السابق الاصليه يعني تعتبر فضه، حتى بهذه اللي يكتبون عنها ام السعفتين، اي صحيح موجوده عندي، بس هاي حبيتها لانه مال زخرفه قديمه كلش حلو. وهذا اللي قدرت يعني العفو اهيئ لكم، لانه لا بالعكس المكان ما عاشت ايدك، ما يتسع، وان شاء الله يعني تنال رضاكم اكيد. إن شاء وشكرا الله. جزيلا انه حكيتينا عن الذكريات وعن القصص الموجوده بكل شخص بالعائله، وشكرا حضرتينا هاي المقتنيات، اكيد لها ثمن او لا تقدر بالثمن ممكن. وجودكم وزيارتكم لنا هذا اكبر يعني ثمن وهديه. تسلمين. انتم يعني سلطتوا الضوء على هالشكل شيء، لان من النادر هسه احد يهتم بهاي الاشياء. صحيح. وشرفتوني بزيارتكم، شكرا لك. ان شاء الله فاتحه خير لكم بالتوفيق. شكرا لك. اتمنى للفضائيه لكم مزيد من النجاح والتألق. شكرا جزيلا. نتشرف بحضرتكم. شكرا جزيلا. واللي هنا وصلنا لختام حلقتنا ويا ضيفتنا العزيزه غاده، ان شاء الله عجبتكم مقتنياتها وحبيتوا القصص التراثيه الجميله اللي هي حكت لنا عنها من اقاربها ومن اصدقائها. ان شاء الله نلتقي بحلقه جديده، مع السلامه.